اهلا وسهلا ومرحبا، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير، اموركم مزيانه، كلشي في امان الله. توحشتوني ياك؟ انا توحشتكم، ولكن موجده لكم شي حاجات واعرين واعرين بزاف. هي هذيك مزيان مزيانه، كيف يعملوا بحال عوستيت. المهم بعدا الاضاءة تلعب دور. دابا شوفي، دابا كاع story ديالك اليوم اللي شفت تلعبي على الاضاءة اكثر، تلعبي على ال concept، bravo. Yay! كريسماس. المهم خلينا من هادشي، ديك الساعة تشوفوه. بغيت نقول لكم اليوم غينزل واحد la vidéo، كيف ما قال لكم علاء في ستوريات ديالو، واحد la vidéo مزيون شحال وانا كنتسنى باش نعملو وغادي يعجبكم. عندنا vidéo reel، موراه directement غينزل فيديو يوتيوب باش تفرجوا له، حيت فيه بزاف ديال الاحاسيس والمشاعر وديكشي. او من غير هادشي كامل كنوجد لكم شي حاجات مزيونين، وملي كنبان بصورة مزيونه، qualité مزيونه، شعر جديد، لاسكم تقطيعه جديدة وداكشي كلشي جديد. وصافي هذا ما كان. غادي تشوفوا معايا واحد الحاجة مزيونه دابا مور هاد story هذا، واحد ال promotion عملناه واحد la marque اللي انا معاهم تقريبا عام ونص، فخليكم معايا. نويل ياي unboxing unboxing واحد الحاجة كتعرفوها، باش نشرح لكم مزيان les produits كيفاش تستعملوهم وكيفاش دوزوا la commande ديالكم. وصحة وراحه، السلام عليكم، لعسكم بلاتي. طيب عندي اليوم جوج ديال les marques عاملين واحد l'offre مزيون. la marque الاولانية CDE و la marque الثانية تنجي للدار وديك الساعة نبارطاجيها معكم. غادي نفتحوا، غيوصل لكم pack فحال هكذا مكتوبة فيه لانك تستحقينه و vraiment كتستحقيه. Cellulaire Derma Expert mousse اللي فيها الغيتينول اللي كتيبس لك الحبيبات واللي كتعطيك واحد النضارة لوجهك وكتجبد لك وجهك. ريتينول معروف بالنضاره ديال الوجه، ال rétinol، l'acide lactique، l'acide glycolique، protéines و collagène. mousse فيها كلشي، كتستعمل في الليل وفي الصباح. الثانية واللي هي هذه crème hydratante Rétio اسمها، هذه ديال les taches و les rides، anti-rides و anti-taches. تعملوها غير في الليل، كندهنوها على البشرة ديالنا، على الحبيبات اللي كيكونوا نشفوا ب la mousse ديالنا، كيتحيدوا لنا les taches. la texture ديالها فحال هكذا، بزاف كيشكروها وانا منهم حيت معاهم عام ونص. الثالثة واللي هي طبعا خصني كنبدا بها هي الاولانية، اول produit خرج في السوق الانستغرامي اللي هو ضد الهالات السوداء، ضد الانتفاخ ديال العين، ضد التجاعيد، anti-rides و anti-cernes و anti-poches. vraiment بزاف ديال les ingrédients اللي كيصلاحوا تحت العينين، ما غيضروش، حيت تحت العينين دائما كتكون البشرة ديال البشرة اللي sous les yeux كتكون sensible بزاف، donc ما نعملوش اي حاجة. هذا واعر بزاف خصوصا الا عملته في النبيره. هاد الدواره هادي باش كتعطيك la fraîcheur، كتعطيك واحد البروديه تحت عينك. ها هو خرجنا ال produit فحال هكذا. هاد ال quantité هادي كنعملوها في جوج العينينات، تحت جوج العينينات. ما نقدرش نعملها دابا حيت انا خارجه. قدهن على شكل دائري، شي التجاعيد اللي عندك هنايا غتبقى تعملوهم فحال هكذا. هذا c'est un traitement غادي تداوموه لمدة 40 يوم، غادي يعطيكم ال résultat وغتكونوا satisfaites منه بزاف la gamme كاملة. Cadeau écran solaire ديال CDE، هذه كتديوها cadeau. Pack هذا اللي فيه اربعة ديال les produits، تاخذوا جوج منه بالثمن ديال واحد اللي هو 650 درهم. 650 درهم غتاخذوا deux packs اللي غادي يقدر يكملكم حتى 3 شهور. دوامه ديال traitement اللي غيزول لكم الحبوب، غيقشر لكم الحبوب وغيزول لكم les taches وغادي ينفعكم البشرة ديالكم حيت فيه بزاف ديال les ingrédients. La mousse كتعطينا واحد تقشير خفيف اللي مسمى بال nano peeling. كيفاش غدوزو la commande؟ غتكليكيو فوق راسي هنايا، غادي تقولوا لهم بغينا ال pack، غادي يعطيكم deux packs بالثمن ديال واحد اللي هو 650 درهم و la livraison gratuite. وبصحه وراحه، I love you. نخرج غادي نفكركم ان tirage ديالنا ديال giveaway ديال علاء الدين ابراهيم اليوم، اللي غيكون اول واحد او وحده غادي يربحوا رحله للعمرة ان شاء الله بحول الله. عندهم 5000 درهم، وحده او واحد فيكم غيربح 5000 درهم وخمسة غيربحوا 1000 درهم الواحد. غنعملوا live مع بعضياتنا كاملين وغادي نربحوا من واحد ال compte اللي تزادوا فيه المشتركين ولا les followers، غادي نربحوا من تما. Donc بقاو. ان شاء الله بحول الله اليوم tirage. اللي باقي ما شاركش يدخل يشارك، تقدر تكون تشارك دابا وتقدر تربح نتينا. Donc ال live غادي يكون في ال compte ديال علاء الدين وابراهيم. غادي نبان لكم باي تعملوا واحد فلاش بياض كيبين الوجه بياض. مهم la vidéo ديال ال reel ديال الدار نزلتها. اول حاجة بغيت نقول لكم دخلوا عند علاء، حيت هو ملي كنزل الدار في الاول بقيتو كتقولوا له علاء الله علاء الدار بلا خوله خاوية، لا والو لا والو لا والو، هجمتوا عليه في les commentaires. دابا قولوا لي بان الدار بخوله دارت البصمة ديالها، دارت ال touche ديالها، كلشي زوين، فيديو زوين صراحة. مال هاد الكاميرا هاد المرة؟ ها انتينا. المهم الفيديو vraiment بحب، وكيفاش صورناه بحب. Normalement بحال هكا كنا نصورو، كنا لا بحال هكا كنا غنصورو، ما بقيناش غنصورو دابا. صورت انا la touche ديالي، مراة في الدار ماشي هي الدار الزوفري. غادي نبان لكم باي تعملوا واحد فلاش بياض كيبين الوجه بياض. مهم la vidéo ديال ال reel ديال الدار نزلتها. اول حاجة بغيت نقول لكم دخلوا عند علاء، حيت هو ملي كنزل الدار في الاول بقيتو كتقولوا له علاء الله علاء الدار بلا خوله خاوية، لا والو لا والو لا والو، هجمتوا عليه في les commentaires. دابا قولوا لي بان الدار بخوله دارت البصمة ديالها، دارت ال touche ديالها، كلشي زوين، فيديو زوين صراحة. مال هاد الكاميرا هاد المرة؟ ها انتينا. المهم الفيديو vraiment بحب، وكيفاش صورناه بحب. Normalement بحال هكا كنا نصورو، كنا لا بحال هكا كنا غنصورو، ما بقيناش غنصورو دابا. صورت انا la touche ديالي، مراة في الدار ماشي هي الدار الزوفري. انا وصلت للدار، زولت عليا، عملت بيجاما، عملت هذا الطريبش هذا اللي كيجي بحال خلاله باش نجي زعما ماتشي ماتشي. المهم الحيوية والنشاط وديك الشيء، نعملو ماتشي ماتشي واخا في الدار ماشي ضروري في الزنقة. بغيت نهضر لكم على la marque الثانية ديال حتى هي unboxing، حتى هي في كارطونه ديال، حتى هي كتقول لكم لانك تستحقين الاجمل. Le Coin Intime. شوفوا ال pack كيفاش غيوصلكم، غيوصلكم بحال هكذا، فيه deux produits اللي اهم حاجة في هاد الدنيا كاملة عندك اختي. خليونا نهضروا معاكم cute، خليونا نهضروا معاكم cute، راه انا عارفه عندكم كاملين، واللي ما عندهاش وكتشري شي حاجة اخرى راه كيضحكوا عليك وصافي، حيت vraiment هذا غني عن التعريف و les résultats عنده. وحنا جبدناهم بلاصتهم ياكو، هما جوج ديال les produits اللي ضروريين خصو يكون عندك. الا ما كانوش عندك هادو ما حتىش تشري شي حاجة اخرى، حتى تقور الفليسات ديالهم، واخا هو الثمن ديالهم raisonnable، ولكن حتى تقور الفليسات ديالهم عاد خذهم. علاش Le Coin Intime وماشي شي حاجة اخرى؟ حيت Le Coin Intime معدل بكلشي طبيعي، المواد اللي فيه كاملين طبيعيين، اللي فيه مسك الطهارة اللي معروفة به كيخلي الريحة وكيعمل واحد الانتعاش في les zones intimes ديالنا. À part ça فيه vitamine C، فيه gel aloe vera، وفيه الخزامه، وهاد المكونات هادو déjà كنا كنعملوهم ملي كنا صغارين. الاجداد ديالنا كانوا كيقولوا لنا الا بغيتي تنقع من الخزامه، ترطيب من ناحية ديال ال aloe vera. غادي نشرح لكم vite fait شنو كيعمل هذا، هو اللي خلعني شنو كيعمل هذا. هذا gel intime كنستعملوه يوميا، ما غادي يعمل لكم لا infection لا والو، حتى في la période ديالكم كنتو نفايس اي حاجة غادي ينقي لكم، حيت فيه الخزامه، فيه gel aloe vera اللي كيرطب، وفيه مسك الطهارة اللي كيعمل الريحه، يعني ما يخليكم حتى حاجة خايبه. اما بالنسبة لل sérum، sérum كيبيض لك اي منطقة عندك فيها شي بقعه، اي منطقة عندك فيها شي لون من غير اللون ديال البشرة ديالك، يا في les aisselles، يا في الغمره، يا في الركبه، يا في العنيق ديالك، ولا في la zone intime ديالك. هذا معدل vitamine C وحتى هو بمسك الطهاره. هذا كنستخدموه جوج النوبات في السيمانه، كنعملوه في la zone intime ديالنا وكنبقاو ساعة مكانه وكنغسلو. اما من ناحية les aisselles وداكشي كندوزو غير lingette ولا شي حاجه، ماشي ضروري نغسلو، mais la zone ضروري من الاساسي باش ما يوقع لكم حتى شي حاجة خايبة ولا تضركم. donc ودابا الاخرانية اللي كتعجبكم، شنو هو l'offre؟ l'offre هي انكم الا شريتو pack اللي هو هذا اللي متكون بجوج les produits اللي الثمن ديالو vraiment raisonnable واللي غينفعك بزاف في حياتك ويقدر يشقلب لك حياتك، مرة تكون انت في جهة وهو يشقلب بالك في جهه. شنو هي المعنى الاصح؟ هي ان غتبقى تحس بال moral ديالك مزيان، حيت النظافة الشخصية هي اهم حاجه، ما كتخليش الريحه، le corps ديالك ما فيه حتى شي كحوليه حتى شي حاجه. المهم داكشي بيني وبينك. و قلت لكم الثمن، ياك؟ قلت لكم ثمن raisonnable. اهم حاجة هاد story هذا غادي نقول لكم انه غادي يعطيوكم cadeau في اي pack خديتو، يعني الا خديتو هاد ال pack غيعطيوكم يا gel intime يا سيروم، وفي جوج الحالات كلشي مزيان، يا gel intime يا سيروم غادي تحتاجوه. غنخلي لكم le lien mais دوزو la commande ديالكم بصحة وراحه. I'm done. ساليت ساليت وتساليت افكار وتصوير وستوريات و طاح لي tension، كليت شي حاجة حلوه. خصني غدا في الصباح نمشي نعمل تحليله، نشوف شنو كاين، شنو عندي في الجسم ديالي. على دابا ساعة كيقول لي انا عبر لك السكر، انا عبر لك السكر، وانا مخلوعه. صافي مشى يوصل فوتوغراف وداكشي، وانا غنوض نغسل وجهي، نعمل الكريمة ديالي وغادي نعس.